مرحبا بكم في قناة باب كندا. شكرا لأي واحد من أي بلد كيدعم قناة، من كل بلد بدون استثناء. شكرا لكم جميعا. ما تنساوش دي لايك بارطاج لي فيديو باش نكمل معكم في هذا المشوار للهجرة إلى كندا. كيف شفتوا تكلمت في الحلقة السابقة على موضوع ديال واحد موضوع مهم بالنسبة للناس اللي باغا تهاجر كندا، اما ودير اوتو ايفالياسيون، يعني دير واحد التقييم قبل ما تقدم على الهجرة لكندا. الحلقة السابقة درنا بالنسبة للناس اللي عنده عقد عمل، ولكن بزاف الناس باغين يشوفوا كيفاش هو يقدر يدخل اونطري اكسبريس، ماشي تمشي دير كلاسمون اونطري اكسبريس، ولكن شوف راسك واش ممكن بديك لي كاليفيكاسيون ديالك بالدبلومات ديالك، دوك الاسئله اللي كتسولو كطرحو كتقلبوا عليها، غادي نعطيك الحل باش تعملها لراسك وتشوف راسك واش فوزيت ادميسيبل ان اونطري اكسبريس بور l'entrée express pour les travailleurs fédéraux, travailleurs qualifiés et spécialisés, oui ou non. بداك الشيء اللي عندك تبعوا معايا في الحلقه وغتشوفوا الطريقه. هادي سي اوتو ايفالياسيون بالنسبه للناس اللي بغا يديروا اون اونطري اكسبريس، مقيم دائم ريزيدون بيرمانون. vous voulez venir au Canada au prolonger votre séjour، غادي تجيو لهذا الموقع اللي غادي نخلي لكم الرابط ديالو. هذا موقع حكومي كندي. اول حاجه شوفوا كتلعب دور الجنسيه، كتلعب دور لاج، كيلعب دور لي لونغ، لي تيست لينغويستيك خصكم تعملوهم. نومبر دو فوت فامي، اللي عندك شي واحد في العائله هنا في كندا كيعطوك دي بوين. لي زيتود، واحد عنده ماستر ماشي بحال واحد عنده باك بلس 1 كيتلعب دور. ليكسبيريونس، عندك 3 زون 5 ans ماشي بحال واحد عنده 6 موا ولا ما عندوش. لو ريفوني فوت ريفوني، وي غادي غنقول لكم علاش. رجعوا الحلقه السابقه لان كيبغي يشوفوا واش عندك لي مويان باش pour subvenir à tes besoins pour les premiers mois هنا ديال الانستالاسيون ديالك. راه كاين البروف دو فون، رجعوا الحلقه ديالي تعرفوا شنو هو البريم ديال هادشي. لي ديتاي تو اوفر دومبلوا كيعطوك دي بوين اللي عندك اوفر دومبلوا اون فونكسيون. بون غادي نشوفوا كيفاش غادي نديروا اوتو évaluation, simulation pour voir si je suis admissible comme résident permanent في l'entrée express. فرقوا مزيان، مقيم دائم. Que souhaitez-vous faire au Canada؟ غادي تجيو travailler c'est sûr، لأن كيف ما كنتي تكون travailler راك جاي لكندا باش تخدم. Pendant combien de temps comptez-vous rester au Canada؟ هنا غادي تفرقوا معايا مزيان. البارح عملناها pour les travailleurs اللي عنده promesse d'emploi. حنا اون بيرمانونس، سوف تعيش، vous allez résider، تعيش في كندا بصفة دائمة. l'entrée express. le code correspondant qui se trouve dans votre passeport. وي هادشي تعرفوه. انا عندي راسي المغرب، وي نتوما ديروا الدولة ديالكم. الناس اللي ما تبعش حلقة من قبل غادي دير الجنسية اللي كتحملها، واخا تكون مقيم في اي دولة. كنتي في ايطاليا ما كيهمش، عندك جنسيه ايطاليه، وي غتدخل لنا بالباسبور اللي غادي تدخل به لكندا. بوت بيي تيريتوار غادي ندير انا راني باقي معكم في المغرب وانتم باقيين في الدول ديالكم. اي واحد يدير الدوله فين عايش. كنتي في شي دوله اخرى غادي دير فين عايش. كنتي جزائري، مصري، ليبي، مغربي، موريتاني وعايش في قطر، غادير البيي دو ريزيدونس قطر. Avant nom de votre famille, un citoyen canadien résident permanent qui a plus de 18 ans. Alors, je dis comme ça donne des points. Ceci, c'est une auto-évaluation, une simulation pour les gens qui veulent rentrer d'une façon permanente, résident permanent, entrée express. الناس اللي عندها المؤهلات وعندها خبرة وعندها شروط. Votre date de naissance. غادي ندير أنا comme exemple 1980. ردوا البال، الناس اللي عندهم من 18 ans jusqu'à 35, vous avez 15 points je crois, si je me rappelle bien. Vous avez plus de points. عندكم نقاط أكثر. العمر كيعطي نقاط. أنا راه مشاو لي النقاط دابا وليت كبير، يعني في 35 عندي واحد 6 ولا 7 je me rappelle bien. نتوما راه يكون عندكم كثر. الناس اللي كيسمعوني وباقيين دي جون. choisir le mois. بون غادي نديرو جونفي. هادي pour les résidents permanents entrée express. بلا ما ديروا دوك باش تدخلوا ديروا كلاسمون داكشي يتلفكم. هادي راه سي ان سيت غوفرنمونتال، غتعملوه راسكم وتشوف اسكو فوزيت ادميسيبل، بري ادميسيبل، وي و نو.
Quelle est la province, la raison pour laquelle vous voulez un Canada? Bon, غادي نعطيكم un petit conseil. علاش باغي تجي لهنا كندا؟ تروفي ان امبلوا بيرمانون كندا؟ وي. هذا راه كاينين كاع الناس بالنسبه اللي بغى روجوان لونسين اونتربريز، راه تكلمت عليها بالنسبه للانفيستور اللي عنده بغى يستثمر بوحدهم واللي بغى يجي اوتونوم. راه هضرت في هذه الحلقه، راه هذا بيلوت مشروع الناس ما عارفينوش. كتجي مقاول ذاتي كنسميوه بالعربيه، ماشي مستثمر بمليون دولار. نو نو، كتجي شوف المشروع ديالك، رجع الحلقه غادي تفهم كيفاش تدخل. تروفي ان امبلوا بيرمانون. Suivant. Vos résultats. Selon les renseignements que vous avez fournis, les résultats ci-dessus indiquant que vous pourriez être admissible, venir au Canada. شوفوا فين حطوني entrée express. الناس اللي كيصيفطوا كيشوف الكومونتير ديالهم وعارفكم كتسولوا. انا كيقول لي سوي بروف دونجلي، بروف دو فرونسي، تكنيسيان، انفيرمي، ميدسان، فارماسيان، بونكي. بزاف الناس كيجون هاد لي كومونتير وهاد الرسائل ديالهم. تجيو لهنا ديروا هاد اوتو ايفالياسيون، هاد لو سيت باش تعرف راسك. الا كنتي بري سيليكسيوني اليزي راه عندك لي يعني راك مقبول الا احترمتي لي كريتير الاخرين. كيبقى الدوسي ميديكال او دوسي كريمينال يعني السوابق. انا كيقول لي vous pourriez être admissible à l'entrée express qui correspond au programme d'immigration. شوفوا معايا مزيان. programme des travailleurs qualifiés fédéral، programme des travailleurs métiers spécialisés. فرقوا هادو راه كنهضروا فيدرال. كاتيجوري د ليكسبيريونس كنديان، هادو بالنسبه للناس اللي عايشين هنا ما كيهموناش هادوك، يعني بحال كنتي ايتيديون وهادي وليتي. انا كنهضر عليكم نتوما خارجين كندا، في المغرب، الجزائر، تونس، ليبيا، بو نابورت. هاد لي دو بروغرام اللي غنهضروا عليهم، هذا وهذا. غنكملوا. انا كيقول لي راك ربما سا سبو سوي بري كاليفي. دابا ندخل لي كيسيون. سوسي سي اون اوتو ايفالياسيون، اون سيميلاسيون بور فوار. كنأكد عليها باش نقول للناس نشرح لهم كيتبعوا الحلقه. دونك البروفانس تيريتوار فولي ان اتونسيون. بون هذه قال لي اش من بروفانس بغات تمشي ليها. اكثريه فيكم غيقول لي من المغرب العربي كيبيك. ان بون كونساي، شوف انت شغلك هذاك، حيت كيبيك غيعطلوك. كيبيك عندهم لاريما، خصك دوز على لاريما من بعد. لاريما راه شرحت فيها واحد الحلقه. راك تقدر تمشي لك 6 موا ومن بعد السي اس كيو، وهادي خصك واحد 24 موا، خصك عامين. رجعوا الحلقه وتفهموا شنو الفرق. يعني فيها البروسيدور كومبليكي اي بلو دايره بلو لونغ. سيروا المانيتوبا. الناس اللي فرانكوفون اللي عندهم لا بروميير لونغ اون فرونسي، كنهضر على المغرب العربي. سيبوزون ماشي دوله اخرى، ولا انت شي واحد بحال الناس كيقول لي سوي بحال جاتني دي رسائل كيقول لي سوي بروف دونجلي، يعني فوزيت بيلانغ، فوزيت vous maîtrisez bien la langue anglaise. ما غاديش نمشي غادي نمشي لون اوت بروفانس فرانكو انغلوفون، وغيكون عندك بلوس دي شانس لان هادوك باقيين خاويين. انا نعطي المغرب العربي. سيروا المانيتوبا راه كيهضروا، راه عندهم فرانكوفون بحال كيبيك. بغينا نقولوا si vous pouvez présenter une demande. Les langues officielles Canada, l'anglais et le français. même هادي راه كتهضر 80% وهادي 20%. et on va dire que c'est bilingue. Le test linguistique. دائما خصو يكون عندكم تيست linguistique. نديرو تي سي اف. يلا هادي كيهضر معايا دابا بالفرونسي. راه كنحاول نمشي سريعا شويه فاش الفيديو ما يديرش فيه واحد 50 دقيقه ولا. غندير درتو في 2020. خصكم ديروا لي دو تيست. هادي كنقولها وكنكررها. ديروا لي دو تيست. عيطوا للمدارس، راه كاينين مدارس اسيغمونتي اكريديتي باغ لي ميسيون ديبلوماتيك منهم كندا. في اي دوله كتسمعني منها بلا ما ندير لهم اشاره معروفين، كدير عندهم ان تيست. وراه ماشي دي تيست تري كومبليكي، راه دي تيست راه كيمشيو حساب النيفو ديالك. يعني الا كنتي خصك تكون عندك دراستي اللغه. هذه شي واحد يكتب لي يقول لي ماشي ساهله، سي نورمال. هذا راه كنهضر الناس الاكفاء اللي عندهم المؤهلات علميه وتجربه وقارين، يعني دارسين عندهم باك، لا ليسونس، ميتريز، لا ليسونس بحال هكا. هادو هما الناس اللي يدخلوا في هادشي. انسكريفي لو ريزولتا تيست بور ليكسبرسيون اورال. ديرو entre 16 et 20. à l'écoute. Bon 549 نقول عندي انا 550. انا ماشي 700 راه j'exagère pas.
انسكريفي لو تيست بور لا ليكتور. وهاد لي تيست ما يخلعوكمش، راه دزنا منهم، وكاينين دي زومبلويور هنا كيدوزهم لك دي ابديت، سا ديبون لومبلون كديرهم على عامين ولا 3 سنين كيخلصوهم. راه ماشي شي حاجه كتخلع ولا شي حاجه، راه خصك تكون متمكن، سي سور خصك تكون قريتي درستي اللغه، ماشي ما كتعرفش كونزيغيزون، ما كتعرفش الليكسيك سانتكس وبغيت تدخل هادشي ولا الجرامير. وي خصك تكون درستيها. نمشيو سريعا. ديكوفري سي بوفي بريزونتي اون دوموند لي لونغ اوفيسيال. دابا هضر معايا في لونغلي. فوالا LTS. يلا سيدي سير سويفون. انا كندير لكم اوتو ايفالياسيون سيميلاسيون اللي كيدير لك محامي ولا كونسلطون بالفلوس. كدير هذا دابا نعطيك هذا السر ديرو راسك، راه هادشي اللي كيديروا في المكاتب بحال هكا، ملي كتعطي المعلومات ديالك اوكي ما تحتاجش تخلص، تعملها راسك. كندخل المعلومات ديال اي واحد بحال هكا وكتشوفوا اسكي لي ادمي او بي با ادمي، كتقول لهم ملي كيخرجوا لو تيست هكا كيقول لك وي فوزيت ادمي بوفي بريزونتي il faut payer. راه سي كوم سا مارش المكاتب، راه لا اعلام الغيب، راه السيستيم غوفرنمونطال الناس ما عارفينوش، هو هذا اللي كنعطيكم فيه، هو اللي كيدير هاد الخدمه ديالو. لو ريزولتا تيست بور ليكسبرسيون اورال. اوكي هادشي يكون عندكم. ندير انا 8. بون انا بحال راني سوي با بيلينغ. بون 8 نمشيوش حنا بزاف. لو ريزولتا تيست بور لا ليكتور. اسمحوا لي مشيت سريعا باش ما نطولش عليكم الفيديو، واخا هادشي راه مهم. تيست بور ليكريتور نديرو 8. نتوما غادي دوزو ويكون عندكم لي تيست لينغويستيك قدامكم محطوطين وما تفوتوش فيهم اون اني، خص يكون داكشي يكون احسن. ديرو تيست ابليكيو. Bon, découvrez si vous pouvez présenter une demande. Au cours des 3 dernières années, combien d'années d'expérience dans le métier spécialisé avez-vous acquise au Canada? Il doit agir d'une expérience plein temps. هادي ما كتهمكمش. واش عندكم اكسبيريونس في كندا؟ نو. عمرك ما جيتي كندا. الناس اللي في كندا وكيسمعوني وي راه كيعطيوكم دي بوين. راه كاينين بزاف الناس هنا ما عندهم ستاتيو. هاد الحلقات راه عارف الناس كيتبعوا من كندا. ايتيديون لي زيتيديون الناس اللي عندهم طرافاي طومبورير، عندهم جو سي با جاوب دي بيرمي اوفير فيرمي. هذا راه كيهمكم. ديروا اوتو ايفالياسيون وشوفوا. اوكين ما عنديش انا في كندا. او كور دو سيت بيريود دون كال نيفو دو لا كلاسيفيكاسيون ناسيونال بروفيسيون. هادو لي ميسي ريغلومونتي دابا نتكلم عليها، تكلمت عليهم ماجور بارسي. غادي ندير انا ما عنديش. اوكين لان كنتي ميدسان دونتيست افوكا كونطابل، هادو دي ميسي ريغلومونتي خص تكون عندك سي ان بي لوتو ايفالياسيون. سينو الناس اللي عندهم غادي يكتبوها ويدخلوا الكود ديالو، غادي نوريكم من بعد الكود كيفاش تعملوا له. انا كنهضر الناس اللي ما عندهمش. Si vous pouvez présenter une demande au cours des dernières années, combien d'années d'expérience de travail qualifié avez هادشي كيهمكم دابا في كيسولكم نتوما شحال عندكم ليكسبيريونس في الحياه ديالكم. لا بليبار نديرو 2 à 3 ans. يلاه ما نديروش 5 ans. نتوما باقيين دي جون يلاه بادين. هادي علاش كنتكلم عن ليكسبيريونس دو ترافاي. هادي راه كنجاوب الناس اون ميم طون. او كور دير 5e année avez-vous au moins 2 années d'expérience dans un emploi qui fait partie des grands groupes de qualification nationale profession CNP bla bla bla. هادو لي CNP داكشي grand groupe 92 transformation fabrication. هادي وي لان هادشي كلكم غتكونوا دخلتوا في هادشي. بوشيير هادشي ضروري غادي تكونوا دخلتوا با سيغتان. هادي حتى تقول لك جيب واحد لو كود تمشي تقلب عليه. انا بغا نقلب عليه غنطول عليكم فيديو، يعني نتوما غادي تعملوه راسكم. غادي نديرو 2 ans et plus. ان كلكم هادو راه دي ميتي كلكم عندكم باتيسري بولونجي شيف بوست ترانسفورماسيون اللي تكلمت عليها غون جروب اغريكولتور سوبرفيزور. هادي الميتي اللي كيتجيو بها الاكسي اوبيراسيون. هاي اوبيراسيون ديكيبمون لو ميتي. هذه المهام ديال المهاجرين اللي كيجيو بها بزاف. اوكي découvrez si vous pouvez présenter une demande. Avez-vous un certificat de compétence d'une province ou d'un territoire du Canada petit spécialisé. نتوما باقي ما جيتوش. غندير انا نو. راه كيمشيو ليا دي بوين. ما عنديش لا فامي، ما عنديش اوفر دومبلوا، العمر ديالي اكثر من 35 عام، وما عنديش ان سيرتيفيكا من كندا. وغنشوفوا كيسكو سا فا دوني. يعني انا كندير الواقع ديال شي واحد كيسمعني من شي دوله عربيه كيسمع فيا دابا، الواقع ديالك. Découvrez si vous pouvez présenter une demande. Quelle somme d'argent. هذه خصها تكون عندك. تكلمت واحد الحلقه رجعوا ليها الله يخليكم ضروري. درتي ما عندكش راه عندك مشكل سا مارش با. خص تكون عندك الفلوس. حلقه درت فيها بروف
ديفون. رجعوا ليها وشوفوا شحال كل واحد خصو تكون عنده. انا عندي راسي سيليباتير بوحدي 12960 اللي عندي في الكونط ديالي. ضروريه لان خصك تخلص سوفينير تي بيزوان بور لي بروميي موا، خصها تكون عندك. نومبر دو فامي حيت كانوا الولاد جوج وانت وداك الشيء خصو يكون عندك كثر. ما نطولش، رجعوا الحلقه. انا بوحدي سول. سويفون. Découvrez si vous pouvez présenter ça. الناس اللي كيسمعوني هذه auto évaluation simulation pour l'entrée express pour une résidence permanente. مقيم دائم entrée express هذه كنعملوا فيها. Dites-nous une offre d'emploi valide au Canada. مشاو لي 10 بوان. نو انا باقي في الجزائر، المغرب، تونس، ليبيا، موريتانيا، باقي ما عندي والو. ونشوف راسي واش سوي بريكاليفي افيك مي كومبيتونس، مي ديبلوم، مي زيكسبيريونس، مي لونغ، واش نقدر نجي ولا ما نجيش. هادشي اللي كنعملو فيه. كيلي فوتر دات نيسونس. اوكي موا 80. نفس السؤال اللي تعطى في الاول. دابا حيت كي ايفالي لي كومبيتونس ديالي، كي ايفالي كلشي. بون انا عندي 40 طون. بلو نيفو سكولاريتي. هنا الناس اللي لا بليبار اللي كيكتبوا ليا وكيبغيو يعرفوا، راه سوي سيور عندكم لا ليسونس مينيموم بوغ اتر ان بروفيسور، ولا تكون فارماسيان، ولا عندك ماستر، ولا بلوس هادو. يعني خص تكون عندكم دي ستود يونيفرسيتير لا بليبار. كاين اللي عنده دوزيام اني يونيفرسيتي دوغ، ما عرفتش الدول ديالكم باش كتسميوها، هم تا مقبولين. انا غادي ندير بحال عندي لا ليسونس، ما عنديش ماستر. بون فوالا. فين هي؟ نو يونيفرسيتي ديبلوم يونيفرسيتير 2 ans 3e سيكل. نو ما عنديش، ندير عندي لا ليسونس. فوالا يونيفرسيتير سيرو. الاكثريه فيكم كنظن عندكم هادشي. الناس اللي كنخاطب صحاب دخول سريع، صحاب مؤهلات، الشواهد. كوشي توت لي ريبونس. شوفوا هاد السؤال هذا. J'étais étudiant à temps plein au Canada. Non. Je possède au moins 2 ans d'expérience de travail à temps plein. هادو دي بوان. الناس اللي كيسمعوني من كندا، لي زيتيديون، الناس اللي عندهم دي بيرمي اوفر فيرمي، الناس اللي جاو هنا كوم فيزيتور كوميرسيال، كل واحد اللي عنده ستاتيو تومبورير كيهمكم هادشي. نتوما ان نومبر دو فامي اجي 18 ans كي في او كندا، حتى هي دي بوان. اون بون فامي كي زون ان بون دوسي او كندا. انا ما عندنا والو، حنا باقيين في الدول ديالنا ما كنعرفوا حتى حد في كندا. هادشي هذا هو لا ماجوريتي ديال الناس اللي كنعرف الحال ديالهم. تعتمد على المؤهلات ديالك بهذا المعنى. كونتي سور سوا ميم. كيلي فوتر ايتا سيفيل؟ سينجل. ناس بون انا غادي ندير جامي ماريب سيليباتير، لان في الاول درت ان راني سيليباتير. اما نتوما غادي تدخلوا المعلومات ديالكم حقيقيه الواقع. اي شوفوا فو ريزولتا، شوفوا معايا الله يخليكم. Vous pouvez, pour présenter une demande en ligne, vous avez besoin de ce code référence. أنا je suis accepté. هيا شوفوا معايا مزيان. هذا خصك تخزنو 60 جور يبقى عندك ودير لا دوموند بوندون 60 جور، سينو il sera plus valide. ما يوليش فاليد، فهموها بالعربية، ما يبقاش صالح. 60 جور يعني قبل ما ديرو، ملي تبغي ديرو هاد لوطو ايفالياسيون، وجد الوراق ديالك، وجد لي تيست، وجد الوراق كلهم، لان غادي تسكانيهم. تيليفيرسي راه يسكاني وغتصيفطهم لهم en même temps entre express. D'après les réponses que vous avez données, vous semblez admissible à l'entrée express. سهلة، pas de complication. ما تحتاج لا محامي ب 5000 دولار، لا كونسيلتون، ما تحتاج والو. كتسمعني من اي دولة، تبع المراحل، عملها راسك. انت سول اوتو ايفالياسيون، هادي راه غوفرنمونتال، ماشي سيت ديال شي مكتب ولا غوفرنمون دو كندا. نخلي لكم لو سيت ديالو. ايتاب 1 شوف سو كود اكسبيرا لو سامدي 16 60 جور. ها هو 60 جور غيبقى. دابا هاد الكود هو باش غنخدم انا دابا. ها هو غيخرج لكم كود بحال هكا، راك فوزات فيليسيتاسيون بري كاليفي، بري سيليكسيوني، بري كاليفي. يعني راك بري كاليفي سو كونديسيون ان هادوك المعلومات اللي دخلتي، سو كونديسيون يكونوا هما تماما لي تيست لينغويستيك كلشي بلا ما نعاود نكرر، يكونوا هما دخلتيهم وكانوا عندك لي بابيي، وما عندكش دوسي كريمينال، ما عندكش مشكله في دوسي ميديكال. بيانفنيو كندا بهذا المعنى. سو كونديسيون يكونوا عندك هادو. ايتاب 1
ها هو الكود غادي تخزنو، تامبريمي ديك الورقه راه مهمه تامبريميها وتخزنها عندك، تسوفكارديها، ما ديروش خطا. امبريمي ما ديروهاش في الاورديناتور، تقدر تمشي لك لوردي شي حاجه امبريميها ولا خزن داك الكود. هو المهم هو باش غادي دير اون كلي. ايطاب 3 ما نطولش عليكم. بور سو ميت فوت بروفيل، يعني بغينا ندخلوا المعقول اون لين، غادي تدخل ليميغراسيون تقول لهم شوفوا انا باغي نجي، جو فو فينير او كندا، عندي لي كاليفيكاسيون، سوي بري سيليكسيوني، عندك ان كود دو ريفيرونس. هو باش كنهضروا لا دوموند اون لين الفو اون كلي الكترونيك. سي كوا اون كلي؟ ها هي، غتكليكيو عليها، غتدخل المعلومات ديالك فيغيتابل، المهمه، السميه، الكنيه، اللقب، كلشي. غيعطوك واحد الكلي، كلي يعني فيها خاصه بك، كتولي تحل بها هاد السيسيون دون فوت كونت. هاد السيسيون راك دخلتي السيستيم ديميغراسيون كندا، يعني الباسان لا بنك ديال ايميغراسيون. بديك الكلي كتولي تدخل وتخرج، تدخل الكونت ديالك وتخرج، بحال راه عندك اون كلي ديال البنكه ديالك، ان كود ولا الفيس ولا شي حاجه. كتدخل المعلومات ديالك، فيها الاجراءات، كيفاش تيليشارجي هذوك لي دوكيمون ديالك، تسكانيهم وتدخلهم تيليفيرسيهم، كتدخل كلشي. فيليسيتاسيون، لا عندك هادشي اللي درنا اونتري اكسبريس، لا عندك هاد الامكانيات وعندك هاد المؤهلات والتجربه وكتسمعني، راك بري سيليكسيوني، راك بري ادمي، راك مقبول توجور سو كونديسيون. لا عندك المعلومات كلها كما يجب وكتقدم عليها، راك 6 موا. كتسمعوني لو ديلي ça va prendre au moins 6 mois. شوف كتخرج هادي باش تقراوها نوتر اكسبريس. اون فو دوموندرا دونتري فوت كود، الكود اللي عطاوني افون راك شفتوه. لو كود دو ريفيرونس بيرسونال اباري دون لو هو دو لا باج. شي منين تدخلوا السيت ديالهم، منين تدخلوا لاكلي وداكشي. انا ما نقدرش ندخل لان هذيك سي حكومي، يعني ما نقدرش انا سوي با، ما بغيش يعني ما عنديش حق بهذا المعنى. نتوما غادي تكملوا هادشي هكا، وكيولي عندك صافي كتعرف، كيولي عندك دوسي في ليميغراسيون تو كور تو سامبلومون. ما تسرعوش، ما ديروش اخطاء. منك تيكزاميني كدير هكا، كتشوف ديك لي رونسينمون ديالك كلهم، تو تي بو، كتيكزاميني كلشي، كدير سوميتر فوتر بروفيل، انفويي. كدير envoyer étape 7. Après avoir soumis votre profil, vous verrez une page confirmant que votre profil a bien été soumis. كتجيك une confirmation en même temps, en instantané. بهذا المعنى ان البروفيل ديالك. Il y aura aussi d'autres renseignements sur les étapes suivantes. Pour avoir soumis le profil, vous recevrez aussi un message de confirmation de votre compte. كيولي عندك compte في l'entrée express. صافي كأنا غادي ندير sortir des questionnaires. هنا فين كنت غوفرنمون دو كندا، ماشي فيسبوك، ماشي انستا ولا يوتيوب. سيت غوفرنمونتال بور لي جون كي فول اتر ادمي كوم ريزيدون بيرمانون، مقيم دائم في لونتري اكسبريس. غادي ندير وي جو سار ايميغراسيون كندا. هانتي شفتو معايا مزيان. كنعطيكم المعلومه مؤكده والطريقه البسيطه اللي ما تخلصش عليها لا محامي الا غيره، لان هذه هي الخدمه كيدير المحامي ولا الكونسيلتون، كيدير نفس الاجراء باش كيقول لك واش تي ادميسيبل او تي با ادميسيبل. كنتمنى الحلقه دائما تعجبكم، شاركوا، دعموا القناه من فضلكم. راه كنبدا نزعج شي ناس، شي قنوات، لان كنعطيكم شي حوايج مهمه بكل تواضع، موثوقه ومصادر موثوق منها. شكرا لكم.